السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. يلا والله حابين تمتعونا شوية باغنية على المباشر الان، كش ما غنية الاجواء اللي صنعوها في المدرجات، سواء على الهداف عبيد ولا بالخير ولا غنية تبين تعرفهم. يلا ما نديروش غنية، احنا نقولوا حنايا ديما نقولوا شبكة يا عبيد والشوبره للعميد. يلا تفضل. يا عبيد رمضان championnat يا عبيد رمضان، شبكة يا عبيد رمضان championnat يا عبيد رمضان. صح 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 صح. العميد كاين اللي يقول لك مولوديا، يقول لك مولوديا. حبس خويا اسنى، يقول لك مولوديا كم تجيبوا championnat مولوديا. خليني نهضر، يستاهل خلاص يستاهلوا. روح تفضل. جبت فلوس غير بسيط. ايوا 1898. ايوا وطلعوا 1921. السلام عليكم. نبقاو نهضروا علينا دير حاجة باينة، ما كانش حنا عميد الاندية الجزائرية حبه فيها وكان يا من كان يا اخي، مش بالهضره، مش بالهضره، ايوا بالارشيف والوثائق الموثقه الرسمية كلش. شوف وراك، شوف وراك، شوف حمزة، شوف وراك، شوف وراك يا خالد. 1898 عامد الاندية الجزائرية، احب من احب وكره من كره. ان شاء الله هذا الموسم يكون موسم للسياسة ان شاء الله. ان شاء الله.